بنطمن المسيحيين انه الدولة ما قبلت ولا راح تقبل بهذا الشيء اللي صار. وكلهم على فكرة بيعبدوا رب العالمين. يعني شو هالتصرف هذا؟ تصرف أرعن. سلام على أرواح أبناء المسيح، لتكن ذكراكم في قلوبنا مؤبدة في أحضان المسيح بين الأولياء والقديسين. اللي صار مؤلم كثير، ونحن ما بيهون علينا بهذا الشيء منوب منوب. عم دور باي مشفى مشان روح اتبرع بالدم يعني امبارح، مع اني انا مسلم على فكرة، يعني حرام هذا الشيء اللي صار. نحن في عنا عدة طوائف ونحن متعايشين مع هالطوائف وما بدهم ايانا نحن نتعايش معهم، ونحن فوق هالشيء رح نثبت لهم لا، نحن رح نوقف الى جانبهم، ونحن ضد كل اي هالشيء، هالتفكير هذا اللي عم يجوا يفرضوه علينا. بالنسبة لأهل الضحايا نحن بنقول لهم نحن كمسلمين ولا كسنة، العمل اللي صار ما بيمثل المسلم، ما بيمثلنا كمسلمين ولا بيمثل اسلامنا نحن، واسلامنا بريء من هالقصص هذه كلها. بس من شان يعملوا فتنة مع اخواننا السنة المسيحية. ما هاي صفاتنا نحن، وشكيتهم لله اللي اشتغلوا هذا الشغل. واسفين يعني، بنتاسف انه يصير عنا، لانه سابقة ما صارت قبل هالمرة.